حبس ماما. ما فضحتها. لا ماما، لا عم تسوين فيني كذا. Hi besties. Okay, so I'm getting ready. عندي event ماك وكذي، هذا وضعي حاليا. Okay. بوريكم guys، هذه اكلتي حق ال event ات يوم يكون، يعني مو بس event ات، يعني يوم ايامي تكون وايد busy كذي اكل. حرفيا اسهل شيء air fryer، احط فيه fries وبعدين شو اسمه mayo and ketchup. حرفيا انا صايرة يعني بدال لا اكل اكل زين صايرة كافيتيريا ببيتنا، شلون ما ادري، بس المهم وايد هذه الأكلة تذكرني بأيام يعني يوم أكون حيل مشغولة، لأن this is literally what I eat most of the time basically. So yummy. Okay guys، وصلت event ماك. I'm so excited، it looks awesome. شوف الوضع. Late. I'm so late but it's okay. And this is the look. طبعا ال look مو قاعد يبين من الأجواء. Wait. This is my look. I hope you guys can hear me because it's so loud here. First one. Okay, let me flip. I think it's strawberry. I got her into YouTube, guys. Yeah, I got really good. Chupa, she's like, make a YouTube, and I finally did it. Guys, go follow her. Love you. She's stunning. You're stunning. Every time I see you, she's like face ass in real life. Like, there's a filter. Oh, I like the filter. Gorgeous. Guys, love you guys. I want red. I want to get red. One and one. Okay. Thank you. Have one second. Okay. No! Yalla, Jolly was my try. You can have this one. Yeah. It's the machine. It's not you, baby. It's too heavy. We are back guys. هذا ال aftermath صجي. And I'm so dead. أبي أنام. Guys, I just realized إن I didn't eat all day long and I just finished يعني shooting some stuff، فقلت بسوي avocado toast. I love avocado toast. Like, I love avocado everything، بس I'm hungry and I like want to eat something and it's 2 a.m. so better healthy ولا خرابيط. So yeah، بسوي avocado toast وأوريكم results، وأحبكم besties. Hi besties. Okay. I'm so tired. Ugh, I need lighting. What is this? أروح أجيب lighting وأرد. Besties، جبت lighting، بس ال lighting ما سوى شيء لأن it's so far and it's like hitting تحت. بس yeah، المهم أنا مواصلة من أمس and I regret this decision, but I'm so hungry، فقلت أنه راح أسوي لي avocado sandwich and I made it avocado and eggs, breakfast food for dinner, and it's 3، حرفيا it's 3 a.m. أنا مواصلة من أمس and I have to remove my makeup وأحتاج إني أسوي لكم unboxing، فقلت إنه بسرعة أسوي unboxing عشان أشيل my makeup عشان أروح أنام، لأن شوي بكمل إني يعني شوي وراح أكمل المواصلة يومين. بس أول شي خل أمسح خل أشيل عدساتي لأن قاعدة أصدع صراحة. المهم، okay, so شفت وايد ناس يتحرطمون على ال event اليوم، بس انا احس انه was fine، يعني I enjoyed، بس انه كان وايد قاعدين يتحرطمون ان the place is small, it's so full وكذي، بس انا احس عادي لان رحت late. I'm blessed ان انا دائما اتاخر، ف that worked out for my benefit اليوم. بس صراحة I missed the show, I missed the food، يعني وصلت ماكو أكل. أحس بسولف وايد بس أبي أخلص، عرفتوا؟ ف yeah، unboxing, one sec. Okay, so I got this really cute bag من MAC. اتغشمر، والله اتغشمر. It is a cute bag لأن MAC is usually black ف it's special. I got this really cute case, okay? So it's a lipstick case. MAC come. صدق صدق والله cute. Like my حتى مع chain, like this is so cute صراحة. يعني أحس ما في brand سوى هالشي قبل، ف A for MAC. Ooh, we got a lot of lipsticks صراحة. We got هذا in shade Sugar Dada، حرفيا اسمه Sugar Dada. Okay، أحس هذا ال shade وايد جوي honestly, and the red ruby. Whoa. Guys، هذا ال red هو أحلى red بالدنيا، حرفيا أحلى lipstick and like the perfect red. بس أنا المشكلة إنه ما أحسه حلو علي، بس أحبه إنه أحطه بس بال center هني. So happy for this صراحة لأنه صدق أحب MAC lipsticks. وهذا lipstick مهر. I used to like this أيام الجامعة، كنت وايد أحط هاللون. و Velvet Teddy, everyone's fave صراحة. أنا my fave is taupe. بس ما اعطونا my fave، بس it's okay. These are the best sellers for sure. بس هذا الصراحة اللون أول مرة أشوفه، ف I can't wait to try it. صراحة it's been a while من حطيت يعني lipstick for MAC، بس أنا I love their makeup, honestly. Oh, that's what we got from the event. So cute. ال event كان حلو، بس I missed out a lot. فباكر عندي event، بس إن شاء الله أكون there on time عشان ما يطوفني وايد أشياء. بس anyways، باخذكم معي. I'm so hungry, guys. يعني الحين ما شبعت وفيني نوم. تعرفون إحساس إنه وراي edit، وراي شغل، وراي ما أدري شنو، ف I don't know what to do. It's like it's so overwhelming. أنا ما أدري ليش قررت إني أواصل اليوم. Like, seriously, why? سويت this really cute hairstyle. صراحة I'm not gonna open it. I'm just gonna remove my makeup and go to sleep. I'm that tired. ف أحس I'm getting sick. بلاعيمي قاعدة تعورني. Let's hope I don't get sick، لأن the upcoming days, the amount of work I have, the amount of work, guys، صج صج عندي وايد أشياء. خلاص أبي أرد. I post daily on YouTube، مو daily، كل كم يوم. يعني ما أبي إنه one post a week. Like, no. أحس I have like so many things أبيكم تشوفونها بحياتي. المهم، أحبكم besties، وبس حبيت أقول لكم إن هذا ال aftermath، وشكله راح أخذ Panadol, cold and flu، عشان I don't get sick، ونفس الوقت أنام نومة واحدة، لأن guys، أنا أكثر شيء يأذيني يوم I stress وكذي، عندي شغل و I'm overwhelmed، عندي وايد أشياء، حرفيا ما أنام ساعة. يعني شفتوا الساعة؟ عادي أنام مثلا 12 hours، 14 hours، بس شنو؟ نوم تعب. أنا like in one hour I can't finish it without waking up every 2 seconds. حرفيا كل شوي أقوم، كل شوي I wake up and I check my phone و I reply to people. يعني آخر فترة قمت أبعد ال phone عني بالليل، وبس كذي أشوف يوتيوب قبل أنام بدال لا I scroll قبل لا أنام، عشان ما أرد على الناس. أنا حرفيا guys, I wake up in the middle of the night و I reply to DMs، بس أنا مو قاعد أكتب صح، يعني I'm half asleep. فمثلا واحدة قالت الله شنو ال look ما أدري شنو، كتبت بعد باكر بنزل ال tutorial، و my sister رديت عليها كذي كلام. يعني حرفيا من صار هذا الشيء قمت أحب إن أخلي my phone far away، لأن أنا مو إنسانة الصراحة أسولف وأنا نصي نوم. I can't speak. I don't even text well. يعني كلام مو مفهوم، بس ما أدري ليش I even try. Like, I don't know. المهم، بس it was a really good day. I had so much fun. والله I had، تعرفون ال event كان حلو كل شيء، بس the amazing time I had كان مع دانا رفيجتي. أول مرة we bond this much, we clicked، وقعدنا حرفيا قعدنا after the event نسولف. We bonded so well. أحس صج صج يعني البنية like I needed her. تعرفون اللي صج آخر فترة I needed this talk. I needed her. She's so cute، وايد understanding. أحس we have so much similarities اللي it's easy for us to understand each other. أحس كذي وايد cute. يعني من زمان ما أحس، من زمان ما قعدت كذي. أحس وصلت الفكرة. أنا ما أعرف أعبر قدام الكاميرا والله، بس يلا it's okay. أحس يعني it's easier إني أعبر إذا مثلا it's in front of the phone. أحس تعودت، بس الكاميرا أحس إنه it gets awkward, so I can't speak. المهم، أوف، أكره هذا، ما أعرف أبطله بدون ما أقص. المهم guys, sorry, I'm like so tired وقاعد أسولف، مو وقت أسولف هالكثر، بس yeah. This is the aftermath. ولا حتى ما صورت ال look، يعني ما صورت صورة، بس it's okay. I was like لازم أعيده لأنه وايد ناس قالوا يبون tutorial. أحس ما توقعت إنه يعني يعجبكم ال look like خاصة لأن I only posted بسناب شات للحين، بس أحس خاصة بسناب شات people are so similar to me. يعني أحس my audience يحبون نفس الأشياء اللي أنا أحبها، يمكن لأن سناب شات 24 ساعة أصور، ما أدري. بس استانست إنه يعني وايد ناس يحبون الميك اب اللي كذي نفسي، like extra but like it's like not basic makeup، عرفت؟ أنا أحب كذي، ما أدري. المهم بس besties، يلا good night، أحبكم، bye. When I like start protecting serious things, like kind of where I see myself. So cute. ليش مع heels. وايد حبيت. خلوني أوريكم guys الوضع شلون. This is actually really fun. حرفيا it's like a lab here. كل مكان لابسين labs. آه يجنن. I want this couch. حبيت. So cute. مكان يجنن حق content صراحة. أوه، يسوون piercings. حبيت. منو لقيت؟ قاعد تسوي piercing. With Red Bull. Was this Red Bull? لا، tonic water. Am I Red Bull? يلا زين، ما حد يسمعني غيركم besties. Cute. Thank you. Tattoo shop. This, it's not a real tattoo، فبسوي tattoo و I'm gonna prank my mom لأن بعد ال event بروح لها، ف I'm gonna prank my mom إن أنا مسوية tattoo. بقولها بال event سووا لي tattoo. شوفوا منو لقيت، شوفوا الجمال، شوفوا my baby بسمة. Hi baby، شوفوا style. Wait, wait, wait. Flip. الله نار. Wait, wait، خلينا نشوف Jess the posing queen. Hello. It's okay. أصلا هي آخر شيء يعني. قررت إن أسوي حق my best friend MS. So cute. لأن I don't like hats كذي بس cute. شو ال artist ينن هاي. حسيت إني زودتها وطلعت. لا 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 I'm just kidding guys، بس يعني it's done، وأنا آخر واحدة أطلع من ال event، آخر واحدة أدش الصراحة. Literally I'm always late guys. الشيء it's bothering me خلاص. أحس من بعد اليوم باكر عندي events، عندي two events، واحدة الصبح وواحدة بالليل، فقلت إنه من بالليل يعني الحين برد بروح عند my family's house، بعدين برد شقتي بجهز my outfit حق باكر. حرفيا يعني أحس خلاص over، يعني over إن أنا قاعد أخر هالكثر صراحة. ف yeah، بجهز كل شيء the day before. I'm gonna try my best وإن شاء الله إن شاء الله. المهم دام إن أنتم صدقتوا، أنا ما صدقت والله. Guys, I always say this and I'm never on time. لا لا لا، I have to believe in myself and I will do it. وسيارتي جت وال lighting هني نار، ماكو حد يصورني. Wait، لقيت أحد بكلمه. Excuse me. Hi, can you take pictures of me? Okay, thank you. ماما بقول شيء. ها، وش؟ سويت تاتو. بذمة وين سويتيه؟ لا تكذبي. صدق. لصقة؟ لا، تاتو، بس هذا ما اشيله الا بعد 5 ساعات، بس قالتني مؤقت، يعني حتى ما عورني كثير، خفيف. ليه سويتي؟ بال event كان قاعد بس يقعد 5 شهور. ليش الحين ان ضحكوا عليك؟ بس تخيل ماما مو حاطين لنا designs، يعني بس هذولي. حتى ولو يا ماما ما امر الله به، وتدرين انه لو متي ها صار نار. 5 شهور، هذا organic قالت لي. ماما organic ولا مو organic؟ تكتبين organic ولا مو organic؟ يعذب فيه الانسان. كذابه. لا، صدق. ماني مصدقه، تصدقين؟ ليش؟ احسس حاطه ذولي بس. لا لا والله، هذا هي حطته اخر شيء، قالت بعد 5 ساعات، بس قالت 5 شهور. كلنا انا وصديقاتي كلنا سوينا. لا يا ماما، يضحك عليس بس ولا انا الحين ابدا اخاف عليس اذا عقله استررلي تكذب. صور الحين، بس هو مرة كان خفيف يعني، وهي تسوي مرة كان خفيف. No way خزي، راح يصير اسود، no way. هبلة هبلة بنت، الله يعين. والله يا ماما وربي توبي لله يا ماما. ماما بذمتهم هم. لا لا، بذمتك انت. هم هي قالت 5 شهور. لا لا لا، حتى Everyone did it. It's 5 months. لا تنظرين للذين هلكوا، انظروا للذين نجوا. لا تناظرين اللي ناس سووا، والله لا سوي وش بس والله إنه مأساة. ماما. ها. هذا حنة يقعد شهر بس. أنا عرضت في ويلسون الله. See, I just realized you're recording. I just realized. لا، بس يقعد شهر بس، صدق organic ايه. I'm like, gonna zero. احس يبين علي يوم اتوهق، صح؟ حسيت كذا، ما صدقت انا. عرضت. بس شفت تليفونس قلت ها. I'm sorry. أحب بس ماما. ما فضحته. لا ماما، لا عم بتسوين فيني كذا. إيه. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول بشروا ولا صح. تنفروا نفرت وجدي.